السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أين ذهب الجميع في هذا الكون الشاسع؟ واحد من أكثر الألغاز المحيرة للعلماء في الكون، في مجرة تضم أكثر من 2 مليار نجم، لماذا لا نرى أي علامات أخرى للحياة؟ ولو حتى خلية بكتيرية واحدة على أي كوكب آخر، أين ذهب الجميع؟ سؤال طرحه البشر منذ قديم الأزل، حول وضعنا في هذا الكون. وحيث أننا نعيش في كون ولد قبل نحو 13.8 مليار سنة، به أكثر من 2 تريليون مجرة، كل واحدة منها تحتوي على مئات المليارات من النجوم، وهناك عدد مماثل من الكواكب، بعضها لديه أجواء تشبه أجواء أرضنا الدافئة، وحتى الآن لم نعثر على أي مظهر للحياة على أي كوكب في مجرتنا أو خارجها. وفي الثمانينات من القرن الماضي، جادل كل من عالمي الفلك الأمريكيين كارل ساجان وفرانك ديريك بأن الأرض كوكب نمطي عادي جدا، هناك المليارات من الكواكب التي تشبهها في مجرتنا فقط، وبالتالي فإن ذلك ضعنا أمام احتمالات كبيرة لوجود الحياة العاقلة في الكون. اعتمد الثنائي على مجموعة من الأساسيات البسيطة لدعم حجتهما، منها مثلا ما نعرفه الآن باسم النطاق الصالح للحياة، ويعني المنطقة حول النجم التي يمكن لكوكب يوجد بها أن يحتوي على الماء في صورته السائلة، لا يكون قريبا من النجم فيتبخر الماء، أو بعيدا فيتجمد. هو أنت قلت إيه أنت ولا عملت إيه أنت ولا أنت قلت إيه ولا عملوا لك إيه أنت؟ لكن كان لكل من الأمريكيين بيتر وورد متخصص علوم الحفريات ودونالد براوني أخصائي علم الفلك رأي آخر، وأن الأمر أكثر تعقيدا من ذلك، فالموضوع لا يقتصر على نطاق الصالح للحياة حول النجم فقط. أنا فاهم الأولانية لما هتقول الثانية، ولكن يجب توافر عدة عوامل، وهي: 1. النطاق الصالح للحياة للمجرات داخل الكون. 2. النطاق الصالح للحياة داخل المجرة. 3. النطاق الصالح للحياة للنجم داخل المجرة وشكل النجم المميز. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. 4. النطاق الصالح للحياة للكوكب داخل مجموعته الشمسية. 5. وضع الكواكب الأخرى حول هذا الكوكب. 6. مقومات الحياة لهذا الكوكب. يا جدع أنا ما بفهمش كلامك، اسكت أنت. 7. أن تتطور هذه الحياة أيضا، أي أن تزدهر وتتنوع على مدى مليارات السنين. عموما ما تقلقش، كل ده هنعرفه في فيديو النهارده إن شاء الله، بس قبل ما نبدأ ادعمنا باشتراكك في القناة وفعل زر الجرس عشان توصلك إشعارات بالفيديوهات الجديدة. أولا، النطاق الصالح للحياة للمجرات داخل الكون. مجرة درب التبانة تقع داخل فراغ كوني عملاق، تعتبر الفراغات الكونية عناصر ضخمة في بنية الكون، وتقع بين خطوط تشكلها تجمعات المجرات وتمتد على مسافات كبيرة ابتداء من 130 مليون سنة ضوئية. وكما أظهرت حسابات العلماء أن مجرة درب التبانة تقع وسط فراغ سموه KBC يبلغ قطره نحو مليار سنة ضوئية، ما يجعله من أضخم المواقع الكونية. ومجرة درب التبانة عبارة عن مجرة حلزونية ضلعية على خلاف المجرات الحلزونية العادية. تحتوي المجرة الحلزونية المخططة على ضلع عبر مركزها، وتتكون من ذراعين كبيرين حول المركز. تحتوي درب التبانة أيضا على ذراعين صغيرين بالإضافة إلى ذراعين محليين يعرف أحدهما بذراع الجبار، ويوجد ذراع الجبار بين الذراعين الكبيرين ذراع حامل رأس الغول وذراع رامي القوس. ومجرة درب التبانة عمرها 13 بليون سنة، أي تشكلت بعد 800 مليون سنة من عمر الكون، ولكن الغريب أنها لا تزال مجرة شابة. يتميز موقع مجرة درب التبانة أنها توجد ضمن منطقة مبعثرة من الكون يجاورها مجرة أندروميدا، وهي أقرب الجيران إلينا. وهناك العديد من المجرات القزمة الجارة لنا مثل سحابتي مجلان. تبين أن هذه الأجسام تشكل تهديدا صغيرا، ومجرة أندروميدا بعيدة جدا تشكل تهديدا لنا، وأن السحب الأقرب إلينا لا تمتلك النوع المطلوب من الكثافة النجمية التي تجعل مجرة درب التبانة تغرق في بحر من أشعة جاما الخطيرة. وهناك الكثير من المناطق في الكون التي تتوزع فيها المجرات بكثافة أكبر بكثير، وهنا يمكن لانفجارات أشعة جاما القادمة من مجرة واحدة أن تتسبب في فناء الحياة الموجودة على المجرات الأخرى. ويملك الفلكيون فكرة تقريبية عن التوزيع الكوني للمجرات، تقول بأن التوزيع يتبع بنية مشابهة للإسفنج، يتألف من نقط كثيفة جدا ومكونة من المجرات التي يصل بينها هياكل شريطية ومحاطة بفضاءات توجد فيها بضعة مجرات. وعلى الأرجح أن هذه المجرات مؤهلة لاحتضان الحياة والحفاظ عليها في المناطق منخفضة الكثافة ضمن الفراغات والأشرطة الموجودة في الشبكة الكونية مثل مجرتنا. ثانيا، المنطقة الصالحة للحياة داخل المجرات. في هذه النقطة يظهر ما يسمى النطاق المجري للحياة،
فمن أجل الحصول على الظروف المثالية للحياة يجب ألا يكون الكوكب موجودا فقط في داخل المنطقة الصالحة للسكن للنجم التابع له، ولكن أيضا داخل المنطقة الصالحة للسكن لمجرته الخاصة به، ويخفض ذلك بالطبع من احتمالات وجود الحياة على الكوكب، لأن العديد من مناطق المجرة تشكل خطرا على الحياة المحتمل على الكوكب، مثل مركز المجرة. يعتقد العلماء أن هناك ثقبا أسودا بيقع في قلب كل مجرة رئيسية، وكل ما قربنا من مركز المجرة ازداد اقترابنا من الثقب الأسود والنجوم النيوترونية المحيطة بتلك المنطقة، وتطلق الثقوب السوداء الهائلة كميات كبيرة من الإشعاع على شكل أشعة جاما والأشعة السينية والأشعة الكونية، والتي ستقتل جميع أشكال الحياة، وستكون الجاذبية أيضا قوية للغاية، وستؤدي إلى الفوضى في المدارات النجمية والكواكب. وفي نظامنا الشمسي يمكن أن يؤدي القرب من مركز المجرة إلى إرسال مذنبات من سحابة أورت نحو الأرض بشكل متكرر، مما يؤدي إلى هلاك الحياة على الأرض. وسحابة أورت هي سحابة كروية هائلة تحيط بالنظام الشمسي، وتمتد لمسافة 3 سنوات ضوئية، وتقع على بعد حوالي 30 تريليون كيلومتر من الشمس. داخل هذه السحابة توجد المذنبات، وهذه الأجسام مرتبطة بجاذبية ضعيفة للشمس، ويمكن أن تؤثر على مداراتهم نجوم قريبة أو أي قوة أخرى تكون سببا في أن تغير من مداراتهم ومساراتهم بكل سهولة، وترسلهم إلى النظام الشمسي الداخلي أو إلى الفضاء الخارجي البعيد. وتتعرض المجموعة الشمسية ومنها الأرض إلى أعداد رهيبة من ضربات هذه المذنبات والكويكبات التي تدمر الحياة على الأرض، مثل الكويكب الذي اصطدم بالأرض قبل نحو 66 مليون سنة وتسبب في انقراض الديناصورات، وما يقارب من 75% من الحياة على الأرض. ومراكز المجرات ليست المناطق الخطرة الوحيدة في المجرات، فيوجد كذلك الأذرع الحلزونية عند الحواف الخارجية للمجرة، حيث تولد النجوم الجديدة وتموت النجوم القديمة في انفجار المستعر الأعظم، وستكون قوة الجاذبية لها مدمرة مثل مركز المجرة، وسيكون النظام الشمسي في مشكلة كبيرة إذا وجد في أحد هذه الأذرع. أما عن المنطقة المثالية للحياة داخل المجرة، تقع هذه المنطقة داخل مجرة درب التبانة على بعد من 13,000 إلى 33,000 سنة ضوئية من مركز المجرة. ووفقا لعالم الفلك من جامعة واشنطن جاليرمو جونزاليس، تقع 5% على الأكثر من نجوم مجرة درب التبانة في المنطقة الصالحة للسكن، لذلك تكون شمسنا واحدة من النجوم القليلة القادرة على دعم الحياة. انت مكانك مش هنا. امال فين؟ فوق. فوق فين؟ فوق مع الشهداء. وده هيخلينا نروح للنقطة رقم 3، وهي المنطقة الصالحة للحياة للنجم داخل المجرة ولشكل النجم المثالي في المجرة. ولو نظرنا لمجموعتنا الشمسية كمثال، تقع المجموعة الشمسية على بعد 27,000 سنة ضوئية من مركز المجرة، في المنطقة الآمنة من الثقب الأسود في مركز المجرة، وبالقرب من ذراع الجبار المحلي القصير، وبذلك تكون بعيدة عن الأذرع الحلزونية الرئيسية، وتكون بمأمن من انفجارات المستعر الأعظم. ولحسن حظ مجموعتنا الشمسية تدور مجرة درب التبانة حول مركزها باستمرار، فتدور الأذرع حول المركز، ومع نظامنا الشمسي بسرعة 820,000 كيلومتر في الساعة تقريبا. وعلى الرغم من هذه السرعة المهولة، يستغرق النظام الشمسي 230 مليون سنة لإتمام دورة كاملة حول مركز المجرة. هذه الميزة جعلت المجموعة الشمسية أثناء دورانها لا تتقاطع مع أذرع المجرة، كما أنها بعيدة عن أذرع المجرة، وتدور الشمس حول مركز المجرة بالسرعة المناسبة بحيث لا تمر عبرها. فإذا كان للشمس مدار بيضاوي حول مركز المجرة، فإنها سوف تتقاطع مع أذرع المجرة في مرحلة ما، وقد لا تنجو من الإشعاع أو الجاذبية. وللشمس حجم مثالي أيضا، حيث إذا كانت أكبر قليلا كان سيحترق الوقود النووي بداخلها بسرعة كبيرة، ودرجة حرارتها ستزيد كثيرا، وإذا كان أصغر حجما بكثير سيكون أكثر عرضة للانفجارات غير المنتظمة، ولن تنتج ما يكفي من الضوء فوق البنفسجي المطلوب لعملية التمثيل الضوئي. وإذا كانت الشمس تحتوي عناصر أقل ثقلا بشكل ملحوظ، فلن تشكل نظاما كوكبيا به كواكب صخرية، وكانت اكتفت بالكواكب الغازية. من المعروف أن النجوم القديمة لا تدعم وجود كواكب أرضية، حيث تفتقد إلى المعادن الثقيلة أثقل من الهيدروجين والهيليوم التي تدعم الحياة، لأنها تشكلت منذ زمن بعيد في كون حديث العهد نسبيا. خلال ذلك الوقت كان الهيدروجين والهيليوم والليثيوم تطفو بشكل أساسي، حيث لم تتشكل العناصر الأثقل بعد بواسطة المستعرات الأعظمية. فبعد أن عاش عدد كافي من النجوم حياتهم وانفجروا، أنتجوا المعادن الأثقل التي انتشرت في جميع أنحاء الكون وسمحت بتكوين الكواكب الأرضية. ومجموعتنا الشمسية تكونت منذ 4.6 مليار سنة فقط، في كون تكون منذ 13.8 مليار سنة حسب أقوال معظم العلماء. لذلك شمسنا تمتلك تركيز عالي من المعادن بشكل غير عادي، وربما يكون هذا بسبب أنها تشكلت في جزء آخر من المجرة في منطقة غنية بالمعادن، ثم بشكل ما وصلت إلى مكانها الحالي. وربما يكون بعض أجزاء الكون أكثر كثافة في المعادن من أجزاء أخرى، مما يسمح بتكوين كواكب صالحة للحياة. ومن الممكن أن تكون مجرتنا التي يبلغ قطرها حوالي 185,000 سنة ضوئية وسمكها حوالي 1000 سنة ضوئية محظوظة، حيث تقع في منطقة ذات تركيز أكبر من المعادن. ورغم أن الشمس نجم متوسط الحجم، إلا أنه ما زال شابا، فقد تكون من حوالي 4.6 مليار سنة، ويقدر العلماء أن يعيش لمدة 5 مليار سنة أخرى تضمن فيها الأرض وصول حرارة الشمس لها. أما عن النطاق الصالح للحياة للكوكب داخل مجموعته الشمسية، ووضع الكواكب الأخرى حول هذا الكوكب، ومقومات الحياة على الكوكب،
وتطور هذه الحياة وازدهارها. كل ده هنتكلم عنه في الجزء الثاني للفيديو عشان الفيديو ما يطولش. روح يا شيخ الله يعمر بيتك. واخيرا كل اللي احنا قلناه في الجزء ده واللي هنقوله في الجزء الثاني للفيديو هو عبارة عن دراسات وافتراضات للعلماء للإجابة على السؤال اللي سألناه في أول الفيديو: أين ذهب الجميع؟ وهل احنا عايشين لوحدنا في الكون ولا في حد عايش معنا؟ سواء كنا لوحدنا في الكون أو في حيوانات تانية وحيوانات جمع الحياة، فده في علم الغيب عند خالق الكون العظيم. إن شاء كشفه لعباده، وإن لم يشأ فإنه لا يسأل عن قضائه في خلقه، وجميع خلقه يسألون عن أفعالهم. في النهاية تخيل إنك بطل فيلم 28 Days Later، وصحيت من النوم ولقيت مفيش حد حواليك وبقيت لوحدك في العالم. يا ترى هتكون سعيد ولا خايف ومرعوب؟ يا ريت تشاركونا بتعليقاتكم في الموضوع ده. وعموما عشان ما تكونش وحيد، اشترك في القناة عشان تشوف فيديوهاتنا القديمة لحد ما يجيلك الفضائيين ينقذوك. وإن الفيديو أعجبك اعمل لايك وشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.